واش فراسك انه انت اللي كتضل تسكرولي ليل نهار في السوشيال ميديا، كتضيع فيها الوقت بالسوايع؟ ما كاينش الفرق بينك وبين واحد الانسان اللي مدمن على الكار ولا على المخدرات ولا على الشراب ولا على نامبورتو كوا، يعني مخدر كيف ما بغى يكون، راه ما كاينش الفرق. علميا اسيدي قال لك اثبت وتبث، الى صحيح هذه الكلمه بالعربيه، انه الانسان اللي كيضل يسكرولي في التليفون ديالو ولا في الجهاز الذكي ولا المحمول ديالو، كيضل في السوشيال ميديا بالسوايع وما تيقدرش يدوز نهار بلا ما يطل يسكرولي ويعرف شنو كاين وكذا وهذا، ويطل ويتفرج ويشوف شنو قال هذا وشنو قالت هذه. ما كاينش الفرق بينه وبين واحد الانسان اللي مدمن على الكوكايين. تتسمى ادمان لان المنطقه اللي كتنشط في الدماغ ديالك الوقيته اللي كتسكرولي او لا، يعني تتبقى تدوز الوقت في السوشيال ميديا وتريليسا هذاك الدوبامين، وتتحس براسك انك كدير شي حاجه وتحس بالنشاط وبالمتعه، وهذا راه نفسها اللي كتنشط الوقيته اللي تيضرب الانسان واحد المخدر معين. اذا فراه انت بحال الانسان اللي مدمن على الكوكايين او على المخدرات كيف ما كان النوع ديالها. ايه يا صديقي، باش تعرف انه الوقت اللي كدوزو في السوشيال ميديا راه ماشي فقط يعني كتضيع غير الوقت، وانما راه انت كتولي مدمن نهار على نهار، وما حدا كتغرق في هذاك الادمان كيصعب ان الانسان يخرج منه. وخاص ان يعني التعامل مع راسك الوقيته اللي كتبغي تقطع، بحال واحد باغي يقطع الكارو غادي تمل، غيطلع لك الدم، غيتحملش راسك وغتحس براسك ما كيجيك الملل الى غير ذلك، يعني واحد الصعوبه اللي هي كبيره بزاف، وتعاني كثيرا باش انك تخرج وتفطم راسك من هذاك الادمان اللي انت راك غارق فيه. لهذا يا صديقي العزيز، فيق قبل ما يفوت الفوت. هادشي اللي بغيت نقول لكم، غير واحد الفكره تفكرتها وصافي. نتمنى تكون عجباتكم. انا الهدف ديالنا هنا هو الشيرين، اننا كنشاركوا المعلومات مع بعضياتنا، شي حاجه تعلمناها قريناها شفناها نشاركوها مع بعضياتنا، وهكا تنتعلموا من بعضياتنا. And so do sweet. Okay guys, so peace out, see you in the next video. Bye bye.